بونجور، مرحبا بكاع اللي زار قناة نار الجزائريه. اليوم راحنا باش نشرو لي فيتمون ونا ديسيدي باش نديرو لكم ان فيديو على حساب الطلب تاعكم. الوغ هاد الحانوت تاع قش تاع النساء وتاع لي بيبي جاي في الصديقيه عند الفوغوش في طريق 101، حال واحد في الصديقيه وواحد في العقيد. الحاجه الاولى اللي بديت نصور فيها هي هاد لي بيجاما، عجبوني بزاف، جايين دوس اون بليس دو سا جايين باردين جايين حامين، هما دوس من برا ومن الداخل نورمال، زعما حاجه تاع الشتا مي ماشي ثقيله تقدري تلبسيها. فيها دي بليزيور كولور اي دي بليزيور موديل كما راكم تشوفوا، كاين اللي فيها دي ديسان، كاين اللي جايه سام. انا بعدا ديت وحده فيهم باسكو نبغي هذا السيت تاع البيجاما اللي ماشي جايين تقال بزاف اون بليس دو سا كلاس، ولو بري تاعهم ريزونابل سي 145000 145000. الوغ كيما راكم تشوفوا فيها دي بليزيور موديل، كاين اللي فيها هذاك الدونتيل، كاين اللي فيها دي ديسان، كاين اللي جاي سامبل. الوغ شابين. وهادو سي لو دوزيام موديل. ستي تاع بيجاما دوك اللي جايين خفاف ماشي دافين زعما حتى لتم، مي ملاح. كما راكم تشوفوا فيهم دي بليزيور تانيك موديل كولور. البري تاعهم سي 11919000. كاين تاني هادو تاع الشتا، شكوا هادو مبقاش منهم بزاف، تاني فيهم كاع لي طايع. هذا لو بري تاعها سي 109000 جاي دوس حامي. وهادو الفواقه لو بري تاعهم سي 85000 85000 جاي خفاف. كيما تشوفوا هاد الغوص السروه تاعها سي بلو، واللي حداها سي السروه تاعها جون، جايين شابين. وفيهم تاني بزاف تاع لي موديل. كما كنتو تشوفوا هادو البيجاما اللي منا كاع هادو البري تاعهم سي 85000. كل وحده ستيل تاعها ديفيرون، سراويلهم تاني جايين شابين، كل وحده سروالها كيفاش داير. بري تاعهم هنايا كاع منا 85000. وهادو جايين في الكوتي منا سي بري تاعهم 115000. كما راكم تشوفوا البيجامات الفواكه جايين خفاف، بصح حتى جايين ثقال عليهم. كما منا هادو تاني جايين شابين بحق، بري تاعهم تاني شباب 85000 كي والو. هادو تاني منا كاع بري تاعهم سي 85000 85000. وكاين تاني بيجامات تاع الصيف كما راكم تشوفوا، ستيل تاعهم ساتان، جايين دي شيميز افيك دي شورت شابين، عجبوني بزاف هادو تاع الصيف. كما قلنا كل وحده ولي بري تاعها. كما هادو السامبل كما راكم تشوفوا فيهم بزاف تاع لي كولور. هادو البري تاعهم 65000 كما هاد البيجاما فوالا بها بالشرط تاعها، بري تاعها 65000. و اللي فيها دي ديسان كما هادي بري تاعها سي 79000 بها بالشرط تاعها، فيها لي كولور. و تاني كاين هادو تاع ديزني تاني 79000 فيها لي كولور تاني. الوغ نعاودو نروح البيجاما تاع الشتا. كاين هاد البيجامات شابين تاني جايين كيوت، بري تاعهم سي 100000 شابين. كاين بزاف تاني تاع لي كولور تاع لي ستيل كما تشوفوا، وحده باندا، وحده خروف، وحده كل وحده شاه. بري تاعهم كاع هنايا 100000. هادو تاني التيشي تاعهم ماشي جاي حامي سلتم نورمال عادي. الو اللي سقسيني على لي طاي،
اسكو البيجامات هادو فيهم لي طاي ولا فيهمش؟ وي فيهم لي طاي، فيهم لي طاي من الصغيره للكبيره. وهادو منا دي موديل واحد اخرين تاني جايين غير عند الدخله تاع الباب. بخي تاعهم 109,000. كما كنت تشوفوا كاين بزاف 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 تاع لي ستيل، عندهم بزاف تاع لي ستيل تاع بيجامات تحيروا تشرو صراحه. والله اللي تحيروا تشرو زعما خاص الوحده تكون هكا شاده دوروها باش ما تمشيش كاع البيجامه تجي خارجه. واللي تقول انا ما نشيش بيجامه تاع صاميله، لا نقول لها كاين بيجامه تاع 89,000. كما كنت تشوفوا عنده بزاف تاع لي ستيل، غير اللي ما بغاش تشري واللي بخي كل وحده شعل. اللي يشوف هذا الفيديو يحسبني ندير لهم بيبليسيتي وانا هي رحت انا وماما شي تلقاش ليا وجيت جايه هذا ما كان. الوغ اللي شاف الفيديو عجبه جاب غير بيا يدعمني بجام جام جام حوجيانا باطل راه باطل ديروا لي غير جام واشتراك باش خاطر جايه ان شاء الله بربي نروح لكم حوايج واحد اخرين وندير لكم شوفينغ في المحلات من داركم. شوفوا وشرو. كاين تاني هاد التيكويات التيشيرت تاعهم جاي شباب، جايك شغل هكا مخطط. لو بري تاعهم سي 50,000 وفيهم لي كولور. راهم حاطين تاني السراوي تاع البيجامات بخي تاعهم 60,000. هادو السراوي جايين شويه حامين وحاطين سراوي واحد اخرين باردين عليهم موان شاغ عليهم. وهادو منا ستيل زواج تاع السراويل بخي تاعهم 50,000 500 دينار 50,000. جايين باردين على السراويل الاولى اللي شفتوهم وفيهم بزاف تاع لي ستيك. كنتو تشوفوا بزاف تاع لي كولور، كاين سامبل كاين هادو اللي فيهم لي ديسان كاين منقطين كاين بزاف بزاف بزاف. ستيل ديفيرون جايين مزيرين فيهم لي كولا كما كنتم تشوفوا بالنمري. هادو لي كولا هادو بقيتهم 35,000. كما راكم تشوفوا عندهم بزاف تاع لي ستيل اي ميم عندهم ملابس داخليه. انا ما صورتهمش مي لو بري تاعهم 10,000 20,000 كيما. انتني هادو تيكويات فيهم بزاف تاع لي كولور برون البلو والغوز والبيج وقيلا. بري تاعهم مش عاقله غاي مي نورمالمون 35 نورمالمون. وكاين ميم هاد القش تاع لي بتي زونفون 95,000. دركا البينوارات عندهم بزاف تاع لي ستيل. كيما هادو اللي منا بري تاعهم سي 125,000. هادو لو نوار الغري فونسي البلوكا سي لو بلو لو فير. هادو لاطاي تاعهم سي اوفر سايز يجو عراض. ابار دو الغري كلير هذا اللي جاي مخطط ولو روز اللي فيه الميكي والجون سي فيهم لاطاي اس ام. كيما لو جون حرزو كاين اللي فيه الكرمونه وكاين اللي ما فيهش. وهذا لو غوز هذا تاع الميكي جاي شباب بزاف بخي تاعه سي 179,000 شي 125,000. اوكي
اي ميم نقول لكم لي تدي بينوار تاع فيريفي الكوردون تاعه، سينو غيتدوه بلا كوردون سا ديبون. وكاين تاني بينوارات كيما هذا فيه لي كولا بري تاعه سي 100,000، وهادو اللي منا بري تاعهم سي 125,000. كيما قلت لكم كاين اللي فيهم الاوفر سايز وكاين اللي فيهم طاي اس و او ام، ماشي كاع الموديلات فيهم لي طاي. اي بيان سيغ بلا ما ننسى كاين بزاف ناس سقساوني على لي فيتمون تاع لي بيبي. الوغ هاد الحانوت يبيع ثاني لي فيتمون تاع لي بيبي، كما تشوفوا صبابي سي بري تاعهم 29,000. وكاين ميم دي فاس دي جين تيكويات، كاين كلشي كيما هادو لي فاس هنايا بري تاعهم سي 179 في نورمالمون. كاين بزاف تاع لي ستيل. وي هاد البري تاعها سي 179,000. كاين تاني تيكويات على حسب ما راكم تشوفوا لي ستيل. il y a des différents styles. كاين دي سيكليز pour les petits enfants 20,000. دي جين 40,000. دي تي شورت 40,000 كما راكم تشوفوا. جامغين بيا من كل واحد فرج هذا الفيديو يدعمني بجام لا عجبه واشتراك باش ان شاء الله بربي ندير لكم تحويسه في حوانيت واحد اخرين. هذيك هي الوحده تشوف منظرها كيما يقول لك شوفينغ من الدار، وانت ما عليك غير تروح لهذاك الحانوت اللي عجبك القش وتشري. ماذا بيا تدعموني بجام واشتراك. اي ميرسي.